ما فهمت شو اللي انت شو بدك مناف؟ خلص انا رح اوقع، انا رح اوقع هلا لان امك بدها هيك. بينكي انت وينك؟ الكافيه مفتوح بس ما في حدا هون. فيني اعرف انت وارشانا وينكم؟ ايه استاذ، أرشانا قريبة، هلا بتوصل، ما بتتأخر، لا تعصب. انتو كيف بتقدروا تكونوا عديمين المسؤولية لهي الدرجة؟ من بكرة رح أعلمكم درس ما تنسوه. أنا رح سكر الكافيه وروح.